كل الاوبجكتس اللي اتكلمنا عنها لحد ما قبل السترينجز فهي سكيلر اوبجكتس، هي وحدات قياسيه. ليه؟ ما تقدرش تشتق منها حاجه. طيب السترينج هو اول نون سكيلر اوبجكت بتتعامل معاه في البايثون. ليه؟ لان انت تقدر تشتق منه حاجه. ازاي؟ انا مثلا عندي الفاريبل اسمه نيم 1، هو الكلمه اللي جواه ايه؟ حسام. انا عايز اكستراكت حرف الاتش. طيب هقول مثلا نيم اندرسكور 1 اوف ايه؟ اوف اندكس. ركز بقى في هنا، الكمبيوتر ساينس دايما بيبدا الاندكسنج من الزيرو. يعني ايه؟ يعني حسام 6 كاركترز، الاندكس هو موضع الكاركتر ده. فلما اقول الاتش هو اول كاركتر يبقى اندكس 0، اليو هو تاني كاركتر فيبقى اندكس 1. دايما الاندكس بتاعك هو الموضع ناقص 1، فلو هو اول موضع يبقى 1 ناقص 1 ب0، تاني موضع يبقى 2 ناقص 1 ب1 وهكذا. فبالتالي لو انا عندي الكلمه 6 كاركترز فانا اقصى الاندكس اقدر اعمل له اكسسنج في السترنج بتاعي كام؟ 6 ماينس 1 اللي هو كام؟ 5. فانا لو قلت له نيم 1 ب0 هلاقيه رجع لي ايه؟ كاركتر واحد بس هو عباره عن حرف الاتش. طيب لو قلنا نيم اندرسكور 1 اوف 5 هلاقيه لي مرجع لي انهي كاركتر؟ الام. طيب في برضه حاجه في البايثون ان انت ممكن تريفرس الاندكس. يعني انت لو قلت له نيم اندرسكور 1 اوف ماينس 1، الماينس دي يعني من الاخر الاندكس رقم 1، فهو اخر اندكس عندك اللي هو -1 هاكسبكت يجي لي مين؟ الام. حصل، جات لي الام. بس نفس القصه بقى، انا مثلا عايز حرف الاي، فالاي هنا 0 1 2 3 4، فيبقى اجيبها بطريقتين، يا اما اقول نيم اوف 4 نيم اندرسكور 1 اوف 4، يا اما اقول له نيم اندرسكور 1 اوف كام؟ -2. نفس الاثنين 4 فورورد -2 ده الاندكس. عندي برضو خاصيه مهمه جدا في السترينجز الا وهي السلايسنج. يعني الاندكسنج بيرجع كاركتر واحد بس، طب السلايسنج بيرجع سب سترينج من السترينج بتاعي. يعني مثلا لو انا قلت ان انا عندي نيم 1 حسام عايز ارجع اتش يو. طيب تعالوا نشوف هنعملها ازاي. هقول نيم اندرسكور 1. طيب انا عايز اكستراكت ايه دلوقتي؟ انا عايز اكستراكت الاتش يو. انت عايز اندكس 0 و1، فهتكتب له ايه؟ هتكتب له لحد 2. ليه؟ لان الاندكسنج مش بيجيب الرقم انكلوسيف. يعني لو انت قلت له من 0 ل 2 هو مش هيجيب لك 0 1 2، لا هو هيجيب لك 0 1 بس. فنيم اندرسكور 1 من 0 ل 2 هترجع لي 2 كاركترز بس عن طريق انه سب سترينج اتش يو. طيب عايزين نجيب اس هنقول نيم اندرسكور 1 الاندكس رقم كام؟ 0 1 2 و3، يبقى هقول من 2 لحد كام؟ من 2 لحد 4 رجع لي اس. طب عايز اجيب الاي ام انا هجيب الاندكس 4 و5. طيب يبقى انا هعمل حاجه من الاثنين، يا اما اقول له نيم اندرسكور 1 من 4 لحد الاخر، يا اما اقول له نيم اندرسكور 1 من 4 لحد كام؟ 5 ولا 6؟ لا 6. هسالك سؤال، احنا قلنا ان الاندكس بيبدا من 0، السترنج بتاعي 6 كاركتر، فانا عندي كاركتر ايه؟ الاندكس من 0 لحد 6 ناقص 1 لحد كام؟ 5. طب لو انا حبيت اعمل اكسسنج للاندكس رقم 6 نيم اندرسكور 1 اوف 6، هنا هيديني ايرور مشهور جدا اندكس اوت اوف رينج. يعني ايه؟ يعني انت بتقول له بعد اذنك روح اعمل لي اكسسنج للاندكس رقم 6 في الفاريبل اللي اسمه نيم 1. هو بكل بساطه هيروح وهيلاقي ان مفيش اندكس رقم 6 اصلا، هو اخره اندكس رقم 5. فلما تدي له انتر هيقول لك سترينج اندكس اوت اوف رينج. ودي من اكتر الايرورز اللي هتقابلها في المسائل بتاعه السترينجز. دايما خد بالك ان انت تميك شور ان انت مش بتاكسس اي اندكس بره الرينج. طيب في عندنا برضو حاجه لطيفه جدا في السترينجز، اللي هي انت بتساله السب سترينج ده او هل الكاركتر ده موجود في السترينج ده ولا لا. فهقول له هل الاتش يو دي جوه النيم اندرسكور 1؟ فين النيم اندرسكور؟ ادي النيم اندرسكور 1 اللي هو حسام، فالمفروض ان هو ايه؟ يديني ترو. طب خد بالك بقى ايه؟ ان البايثون ستيل كيس سنسيتيف مع السترينج. انا هنا قلت اتش يو الاتش كابيتال، طب انا لو قلت له اتش يو ان نيم اندرسكور 1 المفروض ان هو يقول لي ايه؟ فولس. هو ما يعرفش اتش يو سمول، هو يعرف اتش يو الاتش ايه؟ الاتش كابيتال. طيب عندي السلايسنج، ولكن السلايسنج برينج وستبس. ازاي؟ نفتكر النيم اندرسكور 1 هو كان ايه؟ حسام. لو انا قلت النيم اندرسكور 1 انا سبت البدايه والنهايه فاضيه، فده هيرجع لي ايه؟ هيرجع لي السترنج نفسه. طب خد بالك بقى من الحته دي، لو انا قلت له نيم اندرسكور 1 يبقى في بقى ايه؟ عندي بارامتر جديد، هبدا من الزيرو. انا عايز اقف عند الاي، يعني الاي معايا، فهقف عند مين في الاخر؟ فيبقى من الزيرو لحد الخمسه. انا بقى عايز امشي ستيبتين. يعني ايه؟ يعني انا عايز اخد الكاركترز اللي في الاندكسز الفرديه بس او الاندكسز الزوجيه بس. فانا عايز مثلا اخد الاتش عند الزيرو والاس عند الاثنين والاي عند الاربعه. يعني انا عايزه يجيب لي اتش اس اي. يبقى هقول له ابدا من عند الزيرو، اقف عند 5 ماينس 1 عشان احنا قلنا ان النهايه دايما ما بتبقاش انكلوسيف، وامشي بستيب 2. فهيرجع لي ايه؟
اتش اس اي اندكس 0 اندكس 2 اندكس 4 لانه ماشي بستيب 2. طيب عايز مثلا ريفرس الجمله. فاكرين لما قلنا ان -1 بتخليني ابدا من اخر السترنج؟ برضو في السب سترينجنج مع البارامتر الثالث انت ممكن تعمل ريفرس للكاركتر بكل بساطه. مثلا ممكن نقول نيم اندرسكور 1، سبت الاثنين فاضيين، يعني انا قصدي ايه، انا عايز من الاول للاخر عادي جدا، وهقول هنا ايه -1. -1 دي هتعمل ايه؟ حسام هتبقى ام اي اس اس يو اتش، انا بقى الجمله. طب لو خليتها واحد بس، نيم اندرسكور 1 بواحد، طب حسام عادي جدا. طب لو خليته يمشي بثلاثه ستيبس، جاب لي اتش والاس بس. ليه؟ بدا عند الاتش مشي 3 ستيبس، دي 1 2 3، فاداني كاركتر الاس الثاني، وبعد كده مشي 3 ستيبس ثانيين الاي والام، وهيجي يجيب لي كاركتر لقى نفسه خرج اوت اوف رينج، فخلاص ما رجعليش حاجه من غير اي ايرور ولا اي مشاكل خالص.